السلام عليكم أخوتي وخواتاتي، مرحبا بكم. معكم خوكم اسماعيل في لاشين جيني سيفيل مازال جيني سيفيل. كما كنت موعدكم ان شاء الله باش نديرو الفيديو نتاع ليكزيرسيس نتاع مير دو سي تيرمو. الحمد لله راني خدمتو ودابا غادي نخدمو معاكم، نوريكم كيفاش الطريقة نتاع الخدمة معاكم. مير دو سي تيرمو على هاد لا فورم هادي ال، وهذا عندنا 80 على 5 متر على 80 على 3 متر. عندنا الوصول من هنايا لابوسي، وعندنا هنايا الوصول لابوتي. l'exercice نقراوه. قالنا سوا ان مير دو سي تيرمو en béton de hauteur نتاع 5 متر repose sur un sol de poids volumique de 19 كيلوغرام et l'angle de frottement antérieur égale 31. l'angle de frottement entre le mur et le sol 20. la masse volumique de béton 24 kg par mètre cube. Les questions que l'on avait les bilans de force qui sont sur le mur de ce thermo, allez à 6 points. Vérifier la stabilité des murs VAV de reversement. Vérifier la stabilité des murs VAV de glissement. On recherche la position de la résistance de la résultante réaction de sol. Déterminer la distribution des pressions sur la base du mur. هادوما لي كيسيون ديالنا، هادوما لي كيسيون تقريبا اللي كيتحطوا على المير دو سي تيرمو. اول حاجه كنديروها هي كنديرو البيلون نتاع لي فورس ديالنا، كنشوفو لي فورس اللي عندنا مطبقين على المير. اول حاجه عندنا المير كنجيو كنقسموه، سواء كنقسموه هكا سواء بغيتو قسموه هكا، كل واحد والرأي ديالو. المهم عطينا هاد لا فورم بوحدها وهاد لا فورم بوحدها. انا جيت قسمتو من هنايا هكا، هذا تحسب بوحدو وهذا تحسب بوحدو. عندنا البي ان، لا فورس تاع البي ان، عندنا البي دو، وعندنا نتاع الوصول نتاع لابوسي هي في ا، وعندنا نتاع لابوتي. عندنا 1 2 3 4 5 نتاع لي فورس. كنجيو اول حاجه كنجاوبو على الكيستيون الاولى اللي قالوا لنا فيها faire le bilan des forces agissant sur les murs de ce thermo. عليها 6 points. كنمشيو كنديرو bilan des forces، كنشوفو لي كونترانت فيرتيكال هي غاما نتاع الوصول فوا زد، اللي هي عندنا غاما نتاع الوصول عطاوها لنا 19 فوا زد اللي هي 5 متر. عندنا الربعة والواحد هي 5 متر، كتعطينا 95 كيلو نيوتن بار متر كاري بار متر. كنجيو كنحسبو البي ان. البي ان هي اون بيتون، كنديرو 24 عطيناها لنا فوا 5 فوا 0.80 في 1 متر. في هاد 1 متر غادي نحسبو حنايا غير على 1 متر نتاع الفوار غادية هكا، يقدر تعطيكم 10 متر شحال ما. حنا غادي نحسبو غير على 1 متر، ما عطيناش غادي نحسبو غير على 1 متر. فوا 1 متر كتعطينا 6 كيلو نيوتن. كنجيو لبي دو 24 تاع البيتون فوا 0.80 في 3 ناقص
80. هاي عندنا 3 في 80. المهم عندنا 24 تاع البيطون، 0.80 هي هذه في 3 متر كاملة، نقصو منها 80 اللي حاسبينها هنايا ديجا. 3 متر كاملة نقصو منها 80 ديال هذه. في الأرمتر هي 42 24 نتاع الأس هي 19 نتاع الوصول. 19 في الأمتر في 3 ناقص 80 فوا 5 ناقص 0.80 كتعطينا 175 56 كيلو نيوتن. هادي نتاع لا فورس نتاع لا بوسي عندنا علاقة اللي هي 1/2 فوا 19 فوا طونجون أو كاري نتاع 45 ناقص 31/2 فوا 5 أو كاري اللي كتساوي 76.02 كيلو نيوتن. ونتاع لابيوتي تا هي كذلك عندها علاقة 1/2 فوا 19 طونجون كاري تاع 45 زائد غير هادي في لابيوتي كنديرو زائد، هما نفس العلاقة هنايا زائد في لابوسي ناقص 31/2 في الواحد أو كاري هي 29.68. موراها كنجبدو لي مومو ديالهم بارابور النقطة أ. بارابور النقطة أ حنا جينا اختارينا الأ هنايا، خلينا هادي هي الأ. نشوفو لي مومو بارابور داك النقطة الأ. عندنا مومو أ نتاع البي ان اللي هو ديجا 96 ديجا حسبناها قبيلة، هي 96 فوا 0.80 مقسوم على 2. 0.80 هاني جبناها 80 قسمنا على 2 باش دينا السونتر ديالو، يعني من هنا لهنايا هاد لابارتي هادي كنقلبو على السونتر دو غرافيتي نتاع لي فورس اللي عندنا بارابور هاد النقطة أ. هي درنا 96 نتاع لا فورس ديالنا في 80 0.80 قسمناها على 2 باش عطاتنا هاد لا ديستونس هادي اللي كنقلبو على ديستونس. كذلك غادي نديروها لبي دو و الاس و كاع لي فورس اللي عندنا مومو ا نتاع البي دو اللي حسبناه 42 فوا 0.80 زائد 30 3 ناقص 0.80 مقسوم على 2 كتساوي 8.26. عندنا المومون تاع أ في الأس 75.56 فوا 0.80 زائد 3 ناقص 0.80 على 2 333.56. المومون تاع أ في لا فورس نتاع لا بوسي 76.02 فوا 5 مقسوم على 3 هي 126.70. المومون نتاع الأ في الاف بي هي 29.68 فوا 1/3 تساوي 89. هكا كنجبدو قاع لي فورس ديالنا و لي مومون ديالنا. موراها كنمشيو لا كيستيون. هنا كنكونو جاوبنا على السؤال الأول نتاع البيلون نتاع لي فورس. كنمشيو لا كيستيون 2 هي vérifier la stabilité du mille VAV de reversement. الريفيرسمون كنجيو كنديرو لا stabilité de reversement avec butée الاف ار. كنجيو كنديرو 38.40 اللي هي كنحطو هنايا لي مومون. عندنا المومون تاع البي ان والمومون تاع البي دو والمومون تاع الاس والمومون نتاع لا بوتي مقسوم على المومون تاع لا بوسي، كلهم مقسومين على المومون تاع لا بوسي. كنشوفوهم كتساوي 3.65 كنفيريفيهم مع 1.75 هادي ديما كاينة. كانت كبيرة عليهم
كنقولو المير ماشي ستابل. كانت صغيرة كيما هادي 3. العفو، كانت كبيرة كيكون كيكون المير ستابل. كانت صغيرة كيكون المير ماشي ستابل. بحال هكا عندنا 3.75 كبيرة على 1.75. وكنشوفو في الصون بوتي الاف بي نيجليج. هي لا فورس دو بوتي نيجليج. يعني كنجيو ندير مير ستابل في افي دو ريفيرسمون. كنشوفو لا كيسيون نيميرو 3. vérifier la stabilité du mur avec le glissement. كنديرو لا stabilité و glissement. كنجيو كنديرو تي تساوي الان فوا طونجونت نتاع الفي اللي هي الان. هاهي كنحسبوها الان كتساوي البي ان زائد البي دو زائد الاس اللي هي ديجا حسبناهم 96.96 زائد 424 زائد 175.56 كتساوي 313.80. كنجيو كنحطو هنايا 313.80 فوا طونجونت نتاع في راهم عاطينها لنا هي 20. لونغل دو فرونتمون اونتر لو مير اي لو سول. طونجونت ديالها كنديرو تي كتساوي 114.121 كيلو نيوتن. كنجيو كنديرو افيك بوتي اللي هي اف جي كتساوي تي مقسومة على الاف ا ناقص الاف بي. تي ديجا حسبناها هي الفوق 114.121 والاف ا عندنا 76.02 ناقص 29.68 تساوي 2.46 كبيرة من 1.75. يعني كونكليزيون المير ستابل في افي دو غليسمون. ستابل في الريفيرسمون وستابل في الغليسمون. مزيان. كنجيو لا كيسيون نيميرو 4. recherche la position de la résultante réaction d'eau sol. كنجيو نيميرو 4 اللي هي كندير لها اكس كتساوي الام اس المومون اس في المومون بي 1 في المومون بي 2 في المومون اف بي في المومون اف ا كلشي مقسوم على ان. كنجيو كنعوضوهم هنايا ديجا حسبناهم على الان تاهي ديجا حسبناها وكنديرو تساوي 1.07 متر. كنديرو ال تساوي الاش على 2 ناقص اكس اللي هي 3 على 2. 3 ملي جبناها باش تفهمو حنايا كنشوفو كنديرو لا روشيرش نتاع لا بوزيسيون دو لا ريزولطونت رياكسيون تاع لو سول. يعني راحنا خدامين هنا لتحت لا رياكسيون تاع لو سول كنشوفوها. هاد 3 هادي هاهي 3 مقسومة على 2 ناقص هاد الاكس اللي حسبناها. كنجيو كنعوضو الاو كنحسبوها الاش هي 3 مقسومة على 2 ناقص الاكس ديجا حسبناها كتساوي 0.43. كنفيريفيوها مع الاش مقسومة على 6 اللي كتساوي 3 مقسومة على 6 تساوي 0.50 متر. كنديرو كانت الاش على 6 كبيرة على الاو. كنديرو le point d'application de la réaction est à l'intérieur du noyau central. كانت قل منها كنديرو à l'extérieur de la noyau central. كنشوفو واش راها في النويو سنترال ولا مراهاش في النويو سنترال. كنمشيو لا كيسيون الخمسة. قالك ديتيرميني لا ديستريبيسيون
دي بريسيون سو لا باز دو ميل. كنجيو كنديرو الكونترانت نتاع الان، كنحسبو الكونترانت في الان والكونترانت في الان ايكغيك الاكس والايكغيك. كنجيو كونترانت دو ان كتساوي الان فوا الاو مقسومة على الاي جي زد لي هي المومو دينيرسي فوا الايكغيك زائد الان على الاس. مومو دينيرسي الاي جي زد ها كيفاش كنحسبوه، الاي جي زد لي كيساوي بي في الاش اس 3 مقسوم على 12 لي كيساوي بي واحد فوا 3 أس 3 مقسوم على 12 اللي كيساوي جوج 25. عندنا الاس غادي نحتاجوها هي لا سيرفاس اللي هي 3. عندنا لا سيرفاس 3 على المتر اللي راه غادي من هنايا، حنا قلنا غادي ناخدو غير متر. على المتر كيساوي 3 متر كاري، هي فاش كنخدمو. والان ديجا راه حنا حسبناها في الاول. كنجيو كنعوضو الان كنعوضو الان 313.80 فوا الاو. الاو هاهي حنا فين حسبناها 0.43 كلشي مقسوم على مومو دينيرسي اللي هي جوج 25 حسبناها هنايا فوا الايكغيك زائد الان 313.80 مقسوم على 3. وكنجيو كنعوضو هنايا باش كنلقاو الايكغيك اللي هي الكونترانت تاع الان في الايكغيك كتساوي زائد 3 على جوج، 3 مقسوم على جوج اللي هي 179.91 فوا 3 على زوج زائد 104.60 كيساوي هاد العدد كيلو باسكال. وكنجيو عاوتاني كنعوضوها في الموا 3 على زوج. وهنا كنديتيرمينيو لا ديستريبيسيون دو بريسيون سو لا باز دو سول. وكنتمنى من الله خوتي يكون عجبكم الفيديو، وشاركونا لي فيديو بارطاجيو مع خوتكم باش تكبر لاشين ديالنا مزيان. وقبلوا على هادشي اللي درنا معاكم. وراه شحال راه الساعة دابا راني راه نقول 12 ديال الليل. يلا ندخل للدار راني كنخدم معاكم وسمحوا لنا وشكرا. سبسكرايب لاباج ديالنا امازون جيني سيفيل وبارطاجيو لو ماكسيموم باش يوصلوا كاع الخوت اللي معانا. وشكرا.